بريزيدنت جنرال سادس ورده ماسيوا بقدام معرب تقرأ خيبا كم زكاة سمع بخالي وقن سدتنياتات معرب تقرأ زملكة مجلس توهيب الله سراوش حرام ريت تي بي اف عوت اوبريشن كايدا كبل افليت الله سلام تنحبلنا بيتسب كل ميديا نساعة زحزنا محابريتاتات بقندي نتبتات فلمنا من سنة مكتتالكم بخبر بمعدام ناب زرزورة مكنبل بريزيدنت جزام محضر تقرأ جنرال سادس ورده ماسيا بقدام معرب تقرأ خيبا كم زكاة سمع بخالي وقن سدتنياتات معرب تقرأ زملكة توت مجلسي توهيب الله سبيل محبرسة والكايت عب زعب على وزقبورة حدش سند مسارة غيرو مس بريزيدنت تقرأ جنرال سادس ورده محضر زبا معرب تقرأ ايت قدي ازناون سفحنا ميت اخيبا غيرو الله تبايلهم اتتكال زقبورة رخبي نايتي مس مرحنة فيدرالن كللن زقبورو زولو تخطاتال رخبي مغصلتان تخون عبزت اتتكالن جنرال تادسن بمتكل درجة تكال سبيل محبرسة والكايت حزو استبقسن اي حدقت عرقي حقي مسرح قلتي غيرنا انا اقباب تقوابرو انهلو كنتات معراب تقراي والكايتون تكال نازلو متنعات علاو غيرلو كبل افليت اللام اب كنتات مملاس مزابلتي تكال سبيل محبرسة والكايت زلو مرقت نقزاو ممحدار علاو زقبرا خوين اقباب مملاس مزابلتي سباونات زاقدمك خون دما اتي تكال اغنزي بتبايلم سبيل محبرسة والكايت اقدمو زشمناي ممحدارنا كمزلو كيتملست مزابلتا يملوسن زبل مرقت حوحات نتمزابلتي ساق كمزلو فليتونيريم سبيل محبرسة والكايت نحدقت عرقن حرقن مسارت غيرو عبزرقو حسند تكالات يخونو الكسبات عب قداي زبا معراب تقراي كنحزو زلنا مرقتي تعزاطفاي كخوني قبا مبالو ايرسعن كلنا حدا وداب زحات تحطو اندحر نحاتت كوين مو اتحانتي ممارت اندحر تعاطيان عقمسي نالان قسمينا كنبل كبل ونوسشخوتي سيبيل محبر افليتونيريم سيبيل محبر سوال كاي سابق قداي زبا معرابن من بلاس مزابلتن بحرقات بعركن حقن كفتح كم زقبا بزرزران تصيرو اقميت وكم زلو ونافليتيوم اتي سيبيل محبر سبع لاوز قبر بعل عصر تقص سند فتات حقون تيسم مع سمين ايرلاند اتالالاشي كوميشن عرق دبوب افريكا بحلاو سرعات عرقيا بيات فردي رواندا كمابنت ترحيم از كم زل خوينا بقداي كاب معراب تقراي تمزابيلا بسودان زركب حزبي هصوص مفتح خبر بصلال سبيل محبرسم معراب تقراي مجلس توهيب الله ابوانا وكنتا سودان ديبو كاب صلال سبيل محبرسم معراب تقراي اب استوهاب مجلسيم كاب مازيا 2015 عام تمرت جميرو اشحات قتيل مليونات فناقل زقصل زلو كينات حد سودان ابزح ساعات كاب زخونه غزن لعلي تغاهيرو اب هيوت نبرت السوداناويان كمون اب لعل تغارو سدتنياتات كبيد حدغا نورده يركب زبل خوينم حزب منغسن سودان اب 1977 عام تمرت اب تغرا غاطيم زنبره مسكح حدغا درقيم حزبنا تقبلون عامتات زعقب حزبيو بتمساسال كاب 2008 عام تمرت جميروم اب لعل تغارو مننت مسرز غبرت طقعات تفصم هيوتن مدحنا بسودان زهادم بعصرتات شحز قصر حزبنا بخبر تقبلهم ملو حاجز غيرو بمسمر حمرانا بمريت عدكاتو زغبر حزبيو حزب سودان زبل خوينم اب 2013 عام تمرت اب لعل حزب تግራይ تاوجت انتتاو كينات صعيبو ملا حزبنا بفلا حزبي معرب تግራይ بخلو تخبيبو بمدافع طلاتين تدبدب حزبنا ناب زخدون زبل عنسينو موتو بعينو كرينا تصبيم اب زنبرلو فتانوان حزبن منغسن سودان كم وترو برم كفيتم زبلع ستقريبوم كدانن مصللن اداليوم كاب قنبلاتاتن مدافعاتن استرف حزبنا داغما هيوت كسرع زيت كان زيرسعن عبي قدت تصاويتم يوم كبل ملخيتولام اسعيبو دمازي اب كم جوم زبرو اصقمتوانات بحتاوي ماغر حزب تግራይ زنبر حلال حزب سودان ابزح ساعات بكينات حدهدا بكبيد سقاين مكران ودي غير كبل حزنتيو زغلصت مغلصيم ازنات صفحف حز غيد زلو حدهدا وكينات سودان نحزب سودان كاب مبسواس حليفو اب استفلاليا معقوب كامبتا سودان تعقب زل حزبنا ون اب كبيد شاغله توديقو اب مبتتان
يركب كبل أفليتولا نحنا كم قدات كنا سابل على حزب السودان يورد زولو مسكح حجفجاف سابل على ناون بتحب تجبر إن فولت بمخانة حزنان سجاتنان أبزح ولا كبلون عملاقيهم أب موداتا بزمخنات سلال سبيل محبرة معرب تجراي أب سودان سلامن مرجعان كسفن نقدر دمات نعاتن برتعن ناتمننا جزاو من محضر تجراي منجس فيدرال كمون زملكته محبرة بعلم بالعلاب سودان تعاقب زول حزبنا أن سلال زول حدقة بغلطف كغر فات بغنا نحت تقبل سلال سبيل محبرة معرب تجراي تلابي الله زلعلوتي تهاجروا فتن عصر تخلط خفلي زمز جو تمهار كلامنا مبرتها تعيش لما توعبوا عبي كلتشن عصر شوعات عم تمرز العلوتي تهاجروا فتن عصر تخلط خفلي زمز جو تمهار فولي كالاي بركي بيت مرتي كلامنا مبرتها تعيش لما توعبوا معلم فولي كالاي بركي بيت مرتي كلامنا بلتوتي تنزمز جو شلمات نحدش تعتوتي تمهار دمانا يمكن عدا حان متاخم برنامج كايد الله ابتي برنامج 575 نتبي نزمت تمهار تسمهال جيتاچو 50 شحبر 570 كلت نت بزمت تمهاري أدوناي جبر سلاسي 4 شحبر 598 نت بنزمت تمهاري أنجسهم دسالن يناي 3 شحبر شلمات وعيب ومعلم مانجينج دايركتور فولي كالاي بركي بيت مرتي كلامينو دكتور مرهاو برها ببركها جرز العلنت بممتان كلامين يخون نتجراي زتوع تمهار بمخانم ناي فلوت شلمات كم سوابم قليتم اب بهراو فتنا شامناي كفلي العلوتيت زمزغو كاب سفلالي ابيات تمرت تግራይ ሰውጻጽ ሚት 81 ተማሃሮ ተሻዓይ ክፍል ከም ተቀበሉውን ተዛሪብም ፍሊካላ ቢርክ ቤት ትምርቲ ቀላሚነ ፍልጠትን ቴክኖሎጂን ዝተዓጠቀ ማሕበረሰብ ንምፍጣር ልዕል ግደይ ጻውት ከም ዘለውን ረድዮም ፈጻም ዳይሬክተር ማሕበር ልማዓት ትግራይ ተስፋይ ገብረዝ ጋብሔር ፍትሕና ጻነትን ዝተረጋገጸላ ካብ ደኽነት ዝተናገፈ ትግራይ ክትሉ መፍትሒ ዘልሽ ወለደ ንምፍጣር መስራሕ ከም ዘደል ገሊጾሎም ብሉጻት ሸለምቲ ተማሃሮ ንሓደሽቲ አተውቲ ተማሃሮ ብሉጽ ተመክሮም ብምክፋል በርቻም ንኽመሃሩ معيدم بخالي حبريتا سراويت حرا مريت TPF عوت اوبريشن اكايدا كبلا فليطوم اب سراحت كونتروباند العلوتا زستي سراويت تግራይ مالتون لعلكور توافيرات صنحت مكينه بقوتصر سراويت تግራይ حيلي سلام TPF وعلا كبل بجنرال جبرز غابير بين ودان طرو زمرح سراويت حرا مريتا فليطوم اتا بترغاغا موسن تግራይ تساغرا ندادن شغطات صعنا ناب تግራይ تملالس زنبرت كود 4 ኢትዮጵያ መኪና በመሐውር ስለላ ሰራዊት ሐራ መሬት ክትትል ይግበረላ ድሕር መጽናሕ ባላት 17 ጥቅምቲ 2018 ዓም ትምረት ኣብ ቀይዶ ዒላ በመባል አፍሊጦላም እታ መኪና በትእዛዝ አዘዝቲ ሰራዊት ትግራይ ማለቱን ላዕልኮር ኣብ ሶምን ክልተ ግዘም ካብ ክልል ዓፋር ነዳድን ሸቐጣትን ናመላለሰት ብጸሊም ዕዳጋ ተሸይጥ ከም ዝነበረት ዝገበርናዮ ምጽራይ ዘረደ ኮይኑ ላዕሊ 1000 ሊትር ነዳድ ጽዕና ክትሃድም እንትትፍትን በመሐውር ስለያ TPF ዝገበሩ ዓወቶ operation አበጎ ጽር ወዒላላ ይብል እቲ ሓጽር መብርሂ እቲ ሰራዊትም جنرال البرهان أمريكان جبتنا تاب سودان زت سلام نمكان زي جبر زلوا تعرتات نتجوم وتادرو مرح سودان جنرال عبد الفتاح البرهان أمريكان جبتن مستي بهمتي زفلت أزاز راويت كلتف دقة فارسيف محمد حمدان دقالو أبي كايرو جت نجت تراخيب كزتين زقرب الله حبرا أمام بمنطقة نتي أبتا بخوينات استحسيت هجر سلام نممتاز جبر زلوا هجروا تعرتات داق ماي نتجوم دبلوماسياويان منشتات نز سودان تايمس بمسرز ذهب وحبريتا تياب مونغو كايرون واشنطن بطبق موحد استجمره وطنشم قلنا بلوخ امريكا بقدات عربنا افريكان ماساد بلوس زمرح خوين فلمان البرهانن هميتن ببينهم بمركاب دحركا كلچوم تقناقنتي قطاو زرب كايد بمقبار كزازم تحاسب نيرم زررب نسب سلطان جبتن امراتن ون كتقالل تصبيت تغيرلو زنبريم اتمقانا بمونغو توم زواغو غنات متم مانداغ ماين مهنا تعلمو قدما منيسر نبر عبد الله حمدكون كساتفو تنكم زنبرو يزغل زلام يخون برال برهان مسوم السودان كتفو زدليون عطوات غجلتا زدغفن يلو زخصصوم لوخاتي ميت يخون امرات مرخاب بفصم مسابه توتن كم زفرساتهم منجتات يحبرم زدمانتي ابت هاجر زقصل زلو عناو كينات حد حدو
ክብልን ተኣማንነት ዘለዎ ፖለቲካዊ ዝተኸጅመረና መልኪቱ ዝቐርብ ዘሎ ህግራዊ ጻዕርታት ውጽኢታዊ ከይኸውን ይዓንቅፎ ከም ዘሎ ንተስፋ ሰላም ብምቕሃም ሰብኣዊ ቅልውላዋት ከም ዘጋድድን ተንተንቲ የጠንቀቐሎም እዚ ኩነታት ኣብ ዘለሉ ኣብ ሱዳን ጨፍጫፍ ንጹሃት ሰላማውያን ሰባት ኣመና ብዝኸፈ መልክዕ ይቕጽል ከም ዘሎ እዮም ዓለም ለኻውያን ሚድያታት ዝሕብሩ ዘሎም ኣብ ቅድሚ ዓይንና ሰባት እናተረሸኑ ርኢና ክብሉ ውፃእ መዓት ኤልፋሻር ምስ ቢቢሲ ኣብ ዝገበርዎ ቃለ መሕተት ገሊፆም ኣሎም ዑዘዲን ሓሰን ሙሳ ካብ ተዓጥዋት ዳዕመል ሰርዕ ብሰንበት ዝተቆጻጸርዋ ብምዕራብ ሱዳን ኣብ ዞባ ዳርፉር ትርከብ ከተማ ኤልፋሽር ሃዲም እዮም ነቲ ዳዕመል ሰርዕ ዝፈጸሞ ግፍዕታት ከዓ ቀጥቀጥ እናበሉ ንቢቢሲ ኣዕሊሉ ዘሎ ንስቶም ዕጥቋት ንዝኾነ ከሃድም ዝፈተነ ወዲ ተባዕታይ ከም ዝቐትሉ ይገልጽ ዑዘዲን ካብ ኤልፋሻር ምስ ሃደመ ናብ ከተማ ጣዊላ ኣትዮም ንሱ ካብቲ ሕብራት ሃገራት ዘሰንብድ ግፍዕታት ይፍጸመሎ ዝበሎ ከተማ ብህይወት ምውፁእ ተኣምር ኢሉ ዝገልጾም ብረቡዕ ዓዛዝ ዕጥዋት ዳዕመል ሰርዕ ጀነራል መሐመድ ሓምዳን ደጋሎ ህሚቲ ሰራዊት ኣብ ከተማ ኤልፋሻር ግህሰት ከም ዝፈጸሙ ብምግላጽ እቲ ጉዳይ ክምርመር ምዃኑ ሓቢሩ ሕብራት ሃገራት እውን ኣብ ተመሳሳሊ መዓልቲ ዕጥዋት ዳዕመል ሰርዕ ዝጠርጠርዎም ሰባት ኣሲሮም ከም ዘሎ ብወግዒ ከም ዝገለጹ ኣፍሊጦም ካብ ከተማ ኤልፋሻር 80 ኪሎ ሜትር ርሒቓ ትርከብ ከተማ ጣዊላ ቶም ኣካብ ኢድ ዕጥዋት ዳዕመል ሰርዕ ዝሃደሙ ዝዕቆቡላ ዘለው ከተማ እያ ዑዘዲን ቅድሚ 4 መዓልታት ኢና ካብ ኤልፋሻር ወፂና እቲ ኣብ መንገዲ ዘጋጠመናን ዝረኣናዮን ከቢድን ክትሓስቦ ዘይትኽእልን ክብል ገሊጽዋ ኣብ ክልተ ጉጅለታት ተኸፋፊልና ከም ሕሱም ተቐጥቂጥና ኣብ ቅድሚ ዓይንና ሰባት ተረሺኖም ኣነ እውን ብበትሪ ኣብ ርእሰይ ሕቆይን እግረይን ተወቂዖም ንኹልናዮም ክርሽኑና ሓሲቦም ንእሽተይ ዕድል ምስ ረኸብና ግን ሃዲምና ካብቶም ዝሃደምና ገሊኦም ሒዞም ኣሲሮሞም ይብል ዑዘዲን ምስቶም ንሓደ ህፃን ጸላምን ከም ከውሊ ተጠቒሞም ዝሃደሙ ሰባት እዩ ብለይቲ ክሃድም ክኢሎም ኩሉ ኣብ ኢድና ዝነበረ ንብረት ተዘሚትና ድሕሪ ምባል ሞባይልና ክዳንና ኮታስ ኩሉ ነገርና ዋላ ጫማና እዮም መሕዲጎምና ኣብ ኢድና ዝተረፈ ነገር የለን ኢሎም ንሰለስተ መዓልታት ብዘይ ምግቢ ተጓዓዝና ብሓይሊ ኣምላኽካ ኣብ ዝበፂሕና ይብል እቲ ግዳይ እቶም ናብ ከተማ ጣዊላ ኣትዮም ንቢቢሲ ምስክርነቶም ዝሃቡ ኣብቲ መንገዲ ቀንዲ ግዳያት ደቂ ተባዕትዮ ምዃኖም ይገልጾም እቶም ኣባላት ዳዕመል ሰርዕ ዕጡቕ ነይሩ ክኸውን ይኽእል እዩ ንዝበልዎ ወዲ ተባዕታይ ከም ዝኣስሩ እቶም መሰኻኸሪ ይሕብሮም ከተማ ኤልፋሻር ብሰንበት ኣብ ኢድ ዕጡቓት ዳዕመል ሰርዕ ካብ ተኣቶስታት 5,000 ሰባት ናብ ከተማ ጣዊላ ኣትዮም ኣለዉ ዑዘዲን ከዓ ሓደ ካብኦም እዮም فتواتنا كبراتن بيتسب بكل ميديا نساعات زحزنا محابريتاتات نتوم كتكتاتل ومزصنحكم يمثلون رام نسنا مكتتالكم بمسغان ابزغت البخالو تحابريتاتات كسام راخب نمدلواتنا لايك شير نميديانا سبسكرايب بمغبار بيتسب بكل ميديا خونم